هناك حادثة فيها من الوفاء الشيء الكثير والمنقطع النظير لوداد الأمة. أحد أنصار القلعة الحمراء اختار السفر لمدينة خريبكا على متن دراجته الهوائية، وليثبت ربما بأن حب الوداد يبقى دائما وأبدا مهما بعدت المسافات. نتابع. ولاحظوا هذا الوداد الرائع الذي ذهب على دراجة هوائية إلى خريبكا وأتى إلى الساعة 1 ليلا. يا له من مشجع، يا له من جمهور رائع، يا له من ولد سباتة ذهب معنا على دراجة هوائية. السفر من كازا لخريبكا على دراجة هوائية منظر فريد من نوعه. باسمك يا الحمراء نغني وداد القراندي، والوانك يجروا في دمي وسكنوا في قلبي. انتي يا خويا، انتي يا بويا، وانتي يا صاحبي، والعالم ربي ميكورة السرقينة تفكر صغري مدبلاصي، ولمي ما تسقسى ليا المدرسة مكاسي، وليدها مهبول عندو امور بلا بيقاسي، دوبل في اسي. جوي جوي جيبوها تفرح القلوب، اونفا غانيي والفيستيفال في كاع المدن. معنا المشجع الودادي يوسف اللي مشى لمدينة خريبكا لمشاهدة المقابلة فريق الوداد الرياضي وفريق شباب خنيفرة على دراجة هوائية. معكم مرحبا بك سي يوسف معنا في موقع سوق سبور. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنقدم لكم التحية من حدا نادي الوداد البيضاوي. كنقدم لكم التحية من حدا نادي الوداد البيضاوي. سي يوسف، كيفاش جاتك الفكرة ديال تمشي على الدراجة الهوائية حتى لمدينة خريبكا؟ الفكرة جاتني عادية. انا ديجا كنسافر بيكالا بزاف في الصيف، كنتريني العام كامل وكنسافر. انا ديجا كنتريني العام كامل وكنسافر بزاف في الصيف. قلت علاش لي ما نتبعش الفريق ديالي ونشجعو ونكون واحد من انصار مشجعين فريق الوداد البيضاوي. سي يوسف، طبيعة الحال السفر على دراجة هوائية لمدينة أخرى كيتطلب لياقة بدنية وتيطلب تداريب عالية. يمكن تقول لنا شنو هو البرنامج الأسبوعي ديالك؟ البرنامج الاسبوعي ديالي هو عندي 3 ايام في اسبوع كنترينيها. نهار الحصه الاولى كنضرب فيها 60-70 كيلومتر الي وروتور، والحصه الثانيه كنضرب فيها 70-80، والحصه الثالثه كنضرب فيها 100-120. هذه كل سيمانه 3 ايام. والسيمانه الثانيه في اسبوع الماجي في الشهر، في نفس الشهر كندير سيمانه كندير البحر. نهار كان حصه كندير فيها البحر نضرب البالون، وحصه كندير فيها سيدي رحال ورجع، والحصه الثانيه كنمشي فيها لاصال، والحصه الثالثه كندير برشيد بن سليمان بوزنيقه. كل حصه وكيفاش كدوز ان شاء الله. سي يوسف، كيف كنشوفوا ان الدراجه الطابع ديالها ودادي، الدراجه يعني موديفيتيها بزاف وداك الشيء، شحال تقريبا تقامت عليك هاد الدراجه، وشحال الثمن ديالها الاصلي، وشحال تقامت عليك الثمن ديال الاصلي كدير 3000 درهم الثمن ديال الاصلي. وبالنسبه لهاد البريباراسيون اللي بريباريتها على حسب فريق الوداد، الحب ديال فريق الوداد البيضاوي هو اللي خلاني نبريباريها بحال هكا. فين ما كنعس كنتخيل شي حاجه خصني نصاوبها، وتخرجت هاد الديزاين وقديتها والسيكسه مزيان درت لها الضوء، وما كاينش اللي ما شافاش وما كتعجبوش. كتلقى شي صعوبات في السفر ديالك؟ السفر ديالي كنسافر عادي وكنجي عادي، غير الصعوبات اللي كنلقاو هما في الملعب، للولوج الى الملعب. هادو هما الصعوبات الامنيه، هادشي اللي هذا هو الصعوبات اللي عندي. اما بالنسبه للطريق والمسافات الطويله ما عندي حتى شي صعوبات الحمد لله. كنتغلب على الطريق، كنتغلب على البرد، على الشمس، على الشتاء، على العقابي، على كل شيء كنتغلب عليه.
يمكن تقول لنا نوع الصعوبات اللي كتواجهها على الملعب؟ واش كتبغي تدخل لاكسي ديال الملعب تحيي الجماهير؟ عندك شي حاجه ديال اللي تقدمها للجماهير بهذه الدراجه الهوائيه، ولا شنو طبيعه الصعوبات اللي كتلقاها في الولوج الملعب؟ كنلقى صعوبات في وجه الملعب، ما كاينش اللي غادي يوقف معاك تيساعدك باش تدخل الملعب، الارضيه الميدان كاينين عروض، كاين لبس تقليدي خاص ديال فريق الوداد البيضاوي، كاين لبس تقليدي، كاين لبس عصري، كاين المهم ديما كاين الجديد. خصها تكون المساعده ديال الولوج ديال الملعب. ومن هذا المنبر كنقول للجمهور الويناز باش ما يكون لا مشاكل لا والو بيناتهم، وندوزوا مباراه زوينه ان شاء الله، ونعطيو المثال للمدن اخرى والدول اخرى باش يضربوا بين المثال. وان شاء الله جمهور الوداد البيضاوي راه جمهور عشاق كره القدم، وجمهور عالمي، جمهور دولي، فين ما مشى كيحضر بالموت بالحياه كيحضر. قلت لنا السي يوسف موجد عندك مفاجات لجمهور الوداد في هذا الديربي، شنو كتطلب من المكتب ديال الوداد؟ واش يسمحوا لك باش تدخل دير الاحتفاليه ديالك؟ واش عندك شي متطلبات بمناسبه هذا الديربي؟ عندي الجديد ان شاء الله، عندي الجديد، غير خص تكون المساعده ان شاء الله الرحمن الرحيم تكون في وقتها. عندي الجديد، واحد لاصين كانت كتحضر في كل مباراه، افتقدناها ما عمرنا شفناها، ولكن غنشوفوها ان شاء الله في مباراه الديربي الا كانت شي مساعده للولوج الى الملعب. قلت لنا انك تقدر تمشي مع فريق الوداد البيضاوي الى اي مكان، الى زعما كاين الى اي بلاصه مشاو ليها، واش حتى خارج ارض الوطن؟ نتبعهم حتى خارج ارض الوطن، ولو ما يكونش عندي الامكانيه تمشي على رجليا في افريقيا فين ما كانوا. على ذكر افريقيا، ما تخافش من الايبولا؟ اش نقول لك، حنا في المباراه يسجل لنا غير ايفونا، وتجي الايبولا لا بغات تجي مرحبا بها. كاينه موت وحده على الوداد وعلى محمد السادس، الله ينصروا لنا ويخلينا ويطول لنا في عمره. سي يوسف، بالنسبه للرحلات ديالك مع الوداد الرياضي، واش شنو هي الرحله القادمه مع الوداد على متن الدراجه الهوائيه؟ الرحله القادمه ان شاء الله مدينه اسفي، كل المدن ان شاء الله غادي ندورهم، اسفي، فاس، اكادير، اي مدينه نمشيو لها غادي نتبعهم. شنو هي اكبر مسافه قطعتي بالدراجه ديالك؟ اكبر مسافه قطعتها في شهر 8 قطعت 1500 كيلومتر، درت فيها بني ملال، خنيفره، دمنات، ورزازات، مراكش، اكادير، اسفي، جديده، صويره جديده. بمناسبه ديال شي كلمه توجهها للجمهور الفريقين، فريق الرجاء الرياضي وفريق الوداد الرياضي؟ كنوجه هذه الكلمه للفريق، بالاخص الفريق الوداد البيضاوي، وبالاخص الفريق الجمهور الدار البيضاء بيضاوه، الجمهور ديالهم بصفه عامه، بان دوز مباراه زوينه في الملعب ومباراه زوينه في المدرجات، وتكون روح اخويه وكافه من الشغب. الله يجعل البركه. حنا خصنا مدن اخرى يضربوا بين المثال، نكونوا بحال الخوت، والله يوفق الجميع. هادشي اللي غنقول. توقعك نتيجه المقابله؟ اش غنقول لك؟ ما تقدرش. الجمهور ديالك كيعطي بعض التخمينات 2-0 3-0، شحال انت كتوقع؟ المباراه صعيبه، ما كنتوقع مباراه صعيبه، كنتوقع المباراه صعيبه وان شاء الله انتصار. شكون في نظرك غيسجل الهدف ديال الوداد لو تسجل؟ يكونوا والهجوج، رضا الهجوج ان شاء الله. شكرا سي يوسف.